خصنا نعرفوا بان الطاعة ديال الزوج هي امر من اوامر ديال الله سبحانه وتعالى. ربي هو اللي امرنا اننا نطيعوا الزوج. ماشي حنا قلناها حيت حنا معقدين ولا حيت حنا ما قاريينش ولا حنا، لا، هذا امر ديال الله سبحانه وتعالى. حنا كندويو دابا مع المسلمات. الا كنتي مسلمة مؤمنة فعلا خصك تعرفي بان ربي امرك انك تطيعي الزوج ديالك. المشكل دابا ديال هاد النسويات والبنات دابا اللي كيخاطبوهم هاد النسويات كيفورماتيو لهم العقل ديالهم، كيبينوا لهم بان طاعة الزوج ذل، بحال انت كتولي مذلوله قدام هذاك الزوج ديالك. راه ربي كيف ما امرك انت تطيعي زوجك وامرك انك تحسني العشرة ديالو، راه في المقابل حتى هو امره بنفس الشيء، حتى هو امره انه يتهلا فيك، امره انه يعاملك كملكه في البيت ديالك. دابا واحد اللي انا كيعاملني وفقا للاوامر ديال الله سبحانه وتعالى، رفقا بالقوارير، ما اكرمهن الا كريم وما اهانهن الا لئيم، خيركم خيركم لاهله وانا خيركم لاهلي. في نظركم هذا اللي كيطبق هذا الشيء معايا واش انا ما نطيعوش؟ واخا ما يكونش ربي امرني.